مجلس اتحاد الطلبة وإدارة جامعة القدس المفتوحة وكتلة الوحدة الطلابية بالتعاون مع وزارة الثقافة تم تنظيم هذا الندوة الشعرية بحضور مجموعة من الشعراء من محافظة طول كرم لإحياء ذكرى الخامسة لاستشهاد القائد الرمز أبو عمار والعديد من المناسبات انطلاقة حركة فتح بالإضافة إلى عملية التواصل الشعري مع طلبة جامعة القدس المفتوحة لأنه في هناك مشروع تقوم به حاليا وزارة الثقافة مع الكتل الطلابية في جامعة القدس المفتوحة أساس مهرجان شعري لطلبة القدس المفتوحة. الحضور من طلب المبدعين أو الموهوبين أو الناس اللي عندها رغبة في كتابة الشعر سيكون قريبا إن شاء الله هذا المهرجان. الحضور للشعراء رافت بلعاوي وماهر ابو فوصة ودكتور نصوح بدران والشاعر شادي ابو جرار بالاضافه الى الشاعر طارق الكرمي الذي قام بتقديم الشعراء. هو ضيفنا ورد الجبال الخضر ينمو في الخيال على هواه ويغيب عنا كانفلات البرق من سطح وهو التصالب من شفاه الكبرات إلى الأصيل وهو التوجع في حنين الأرض للإنسان عند ارتعاش الذكريات في زمن الصلاة على الرحيل هو ما يكون وما نكون فرائحة التراب على يديه وفوح حطته تفوح على البلاد وهو الكبير بلا حدود والصغير كما الصغير يكبر طفله رقصت على ايقاع بسمته فتبثره الخدود وما كتبنا فيه من صبر وما كتبت يداه على النخيل هو النجم المخفي في ورح النهار وهو المعلن الأعلى وخطوته الدليل هو جذعنا الممتد والممتد من زمن الحكايات القديمة جاء فوق الخيول السامحات في كف بيسان الفسيح لينام بعض الوقت في ظل الإله ويستريح. تجار رقيق القرن الحادي والعشرين دفعوا مهرا قتلوا فجرا شنقوا نسرا ما زلنا في عصر بساط الريح في عصر السبي وعصر القهر وعصر العهر وفي عصر الأحصنة الخشبية في عصر النفط وطول القرض وعصر الوقت وسقط الزند ولعب النرد وعدل القرد وضعف الأنظمة العربية ما زلنا في عصر الردة ننتظر هدية والعتمة تغير في صدري وجعا يتجدد وسراب الأمل الخادع فوق عيون يتنهد وأنا للجمع رغيف يقضمني يحكرني يرميني في تلك القاعة بين الباعة وأنا مدعو للموت بحفلة عرس أغمضت عيوني فرأيت جنونا يسكن بي يحملني عنك بعيدا يلقيني بجحيم رائع وجع نحيا عنك بعيدا فوق الذكرى اتسكع انفاسك تلسعني ورضابك يسكرني وانا للجمع رغيف بين كروش مدخمه لا تعرف غير الشهوه غير الرغوه غير خمور وعطور وعقول مفقأة فالعالم يمشي مقطوع الرجل ولحوم صبايا عرضت للباعة دفعا للشهوة في مدريد وشواء فوق النار قديد
حاولت كغيري أن أفرح، أن أضحك، أن أفلت بسمة، أن أرسم عمراً، أرسم وطناً، أرسم علماً، فاللحم المشوي أنا والأمر قديم وجديد. بقول عيني على بيت الحر دوم مع عمود، عيني على بيت الحر دوم مع عمود، الله بيتشرف ما أقوى عندان. عيني على بيت الحر دوم مع عمود، الله بيتشرف ما أقوى عندان. عيني على ثالث الحرمين بيون في قيود، وفي غزة هب ممرود علية الجال. يا هلا بانطلاقة حركة الفتح بأفراد وفود، هم بحفل أبطال ووجوه ريان. الفلسطيني يا رجال، الفلسطيني يا رجال، بمعركة أقصى صار موحود، ما لغير الله يسنده بأعوان. العز، العز والمجد والدول ودي جهود، العز والمجد والدول ودي جهود. الحرية ما بتنشري ولا بتنباع في دكان، الفخر للي بروحه يجود، يكسب رضا الرحمن وتشرفه أوطان. شيل يا فتح أكاليل الورود، شيل يا فتح أكاليل الورود، وعلى قبر أبو عمار رش الطيب عتبان، عتبان علي غر بهالبارود. والعرب بالثوار أستجهل وخان، طاح بعليل أسود، طاح بعليل أسود، لو عربي نتولنا ودشر لفتح السود على أربعة جالة. احنا نعينا احمد الياسين وفتح الاشقاقي وابو علي مصطفى وجورج حبش والهمشي بن محمود صخور جلبون. احنا نعينا احمد الياسين وفتح الاشقاقي وابو علي مصطفى وابو العباس وغوشه والهمشي بن محمود صخور جلبون، مرضينا بمراث الاسى ودموع احزانه. احنا عرف ابو عمار ما نغب معهود، تشهد لغارات الزلم عمات عدوان. شهيد يودع شهيد، شهيد يودع شهيد، والدم وقول جسور تعديه طلائع الاحرار. عشقانه عشقانه نشوف فجر الكرامه يعود، والوطن يا ناس يتفاخر ببلدانه. يا فلسطين ارفع الراس واشرق بالاسود، بابناء حركه فتح اهدى المجد في جانه. سطروا فالدم آيات المسجون، غاب العدو هزموه وجدانه.